السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بيكم معايا على قناة أميرة والكروشيه. النهاردة إن شاء الله بناء على طلبات أخوات كتير هنشتغل مع بعض السليبر الجميل ده. السليبر شكله شيك جدا وغرزته جميلة ومميزة. المقاس اللي هشتغله معاكي في الفيديو يلبس 37 38 ويوصل معاكي لحد 39 كمان. أنا هشتغل هنا بإبرة مقاس 2.5 الألومنيوم، والخيط اللي هشتغل بيه هيمالايا إفريدي. فانت لو حبيتي تكبري المقاس، بدل ما هتشتغلي بإبرة مقاس 2.5 هتشتغلي بإبرة مقاس 3، فكده هيكبر معاكي المقاس ويلبس 40 و41. ودلوقتي يلا بينا نبدأ مع بعض إن شاء الله في تنفيذ السليبر. وقبل ما نبدأ، لو انتي لسه جديدة معايا في القناة، ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد، واكتبي لي تعليق قولي لي فيه بتتابعيني من أي بلد. يلا نبدأ على بركة الله. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة بتعملي عقدة البداية وبتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4. بتدخلي جوه أول سلسلة تقفلي بمنزلقة، تسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي عليها. السطر الأول بدايته بترتفعي سلسلتين، 1 2، ودول سلسلتين ارتفاع مش بيتحسبوا معانا عمود. تاخدي لفة على الإبرة وتدخلي جوه الحلقة وتاخدي معاكي الخيط تحت الشغل عشان تقفليه بالمرة. وهنا السطر الأول عبارة عن 11 عمود بلف، فهتشتغلي كده أول عمود بلف، 2 3. هتكمليهم لحد ما يبقى عندك 11 عمود بلف. أنا كده كملتهم 11 عمود بلف، فكده عندنا ارتفاع سلسلتين و11 عمود، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. بعد ما اشتغلتي العمود ال11 بتقفليه بمنزلقة، وهنا هنقفل بمنزلقة على العمود، بتسيبي ارتفاع السلسلتين دول مش بيتحسبوا معانا عمود، فبنقفل على أول عمود. تنزلي كده تحت اللفتين بتوع العمود وتسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي على الإبرة بمنزلقة. تمام. بعد كده بتسحبي الخيط كده تضايقي بيه حلقة البداية وتقصيه، ولو حبيتي تثبتيه بإبرة التقفيل يكون أفضل. السطر التاني بدايته بترتفعي سلسلتين ودول مش بيتحسبوا معانا عمود، فبنشتغل على أول عمود. هتشتغلي على أول عمود عمودين، 1 2، يعني بنزود، وبتكرري كده لحد آخر السطر. على كل عمود بتشتغلي عمودين، 1، وتدخلي تاني على نفس العمود تشتغلي العمود التاني، عمود 2. تمام. هتكرري كده لحد آخر السطر، على كل عمود بتشتغلي عمودين. آخر السطر التاني بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمودين زاد معانا عدد الأعمدة الضعف وبقى عندك 22 عمود بلفة زائد ارتفاع السلسلتين. هتقفلي بمنزلقة على أول عمود، تسحبي الخيط كده وتعديه من على اللفة اللي عليه. السطر التالت بدايته بترتفعي سلسلتين، وعلى أول عمود هتشتغلي عمودين، 1 2. على العمود اللي بعده هتشتغلي عمود واحد بس، فكده احنا بنزود على عمود والعمود اللي بعده مش بنزود عليه، وده اللي هيتكرر معاكي لحد اخر السطر. بتشتغلي على العمود عمودين، 1 2، وعلى العمود اللي بعده عمود واحد. بتكرري كده لحد اخر السطر. اخر السطر التالت هيبقى عندك ارتفاع سلسلتين زائد 33 عمود بلفة. هتقفلي بمنزلقة على اول عمود. السطر الرابع ترتفعي سلسلتين وبنشتغل على أول عمود عمودين، 1، وعلى نفس العمود تشتغلي العمود التاني. بعد كده بنشتغل على الأربع أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3 4. هتشتغلي كده عمود على أول عمود يقابلك، كده تاني عمود على اللي بعده، كده 3 4. ودي طريقة التزايد. هنا هنشتغل على العمود عمودين، يعني بنزود على عمود، والأربع أعمدة اللي بعده بنشتغل على كل عمود منهم عمود، 1 2 3 4. هتكرري كده بنفس الطريقة، عمودين على عمود وبعد كده 4 أعمدة على كل عمود عمود.
آخر السطر الرابع بيبقى عندك إنك اشتغلتي عمودين على العمود وبعده عمودين على كل عمود عمود، 1 2، يعني آخر السطر عندك عمودين على كل عمود عمود. وهنا عدد الأعمدة ارتفاع سلسلتين زائد 40 عمود بلف، وده المطلوب عشان احنا عايزين الغرزة تبقى من مضاعفات العدد 4. تمام، فال40 من مضاعفات العدد 4. هتقفلي بمنزلقة على أول عمود، وبعد كده هنشتغل السطر الخامس عبارة عن أعمدة على كل عمود عمود، يعني مفيش أي تزايد. هترتفعي سلسلتين وتشتغلي على كل عمود عمود. هتكرري كده لحد آخر السطر على كل عمود عمود، يعني مفيش تزايد. تمام. آخر السطر الخامس بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود بتقفلي بمنزلقة على أول عمود. واحنا كده في السطر الخامس عدد الأعمدة ثابت معانا ارتفاع سلسلتين زائد 40 عمود بلف. دلوقتي هنشتغل أول سطر في الغرزة. الغرزة هنا تكرار لسطرين. أول سطر هتشتغليه بنفس اللون اللي هو بيبقى اللون الغامق، أما تاني سطر بتشتغليه بلون فاتح يكون يليق على اللون اللي انت شغالة بيه. ده كده شكل الغرزة، تكرار لسطرين 1 2. تمام. هتختاري الألوان اللي تعجبك، واحد فاتح والتاني غامق. ودلوقتي هنشتغل السطر الأول من الغرزة. أول حاجة تشتغلي سلسلة، وعلى أول عمود يقابلك تشتغلي غرزة حشو. بعد غرزة الحشو بتشتغلي 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6. هتسيبي أول سلسلة ونبدأ نشتغل من على السلسلة اللي بعدها. تمام. فهتدخلي كده على أول سلسلة تقابلك تشتغلي غرزة حشو. على السلسلة اللي بعدها اللي هي تعتبر تاني سلسلة عندك هتشتغلي نص عمود، تاخدي لفة على الإبرة وتسحبي اللفة، عندك 3 لفات، هتاخدي ال3 لفات مع بعض. كده اشتغلنا حشو نص عمود. السلسلة اللي بعدها هتشتغلي عليها عمود بلفة، تاخدي لفة على الإبرة وتدخلي جوه السلسلة، تسحبي الخيط وتاخدي اللفات لفتين لفتين، كده عمود بلفتين. على السلسلة اللي بعدها كده عمود بلفة، على السلسلة اللي بعدها عمود بلفتين، فهتاخدي لفتين على الإبرة وتدخلي جوه السلسلة، تسحبي الخيط وتاخدي عدد اللفات كده على 3 مرات، لفتين لفتين لفتين. آخر عمود معانا هيبقى عمود ب3 لفات على آخر سلسلة تحت. هتدخلي كده وتسحبي اللفة وتاخدي عدد لفاته على 4 مرات، لفتين، تاني مرة، تالت مرة، رابع مرة. كده اشتغلنا الغرزة. حشو نص عمود، عمود بلفة، عمود بلفتين، عمود ب3 لفات. هتسيبي تحت 3 أعمدة، 1 2 3، وعلى العمود الرابع بتشتغلي غرزة حشو. احنا بقى لما بنشتغل السطر التاني من الغرزة بتدينا الشكل اللي شفتيه كده. تمام. دلوقتي هنشتغل تكرار للغرزة. فكده أول الغرزة إن احنا بنشتغل غرزة حشو على رابع عمود، بعد كده بتشتغلي 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6. بتسيبي أول سلسلة من ال6 وتدخلي على تاني سلسلة تشتغلي غرزة حشو. على التانية نص عمود، على التالتة عمود بلفة، على الرابعة عمود بلفتين، وعلى الخامسة بتشتغلي عمود ب3 لفات، هتبقى آخر واحدة تحت. فكده سيبنا سلسلة واشتغلنا على ال5 سلسلة اللي بعدها. ده كده الشكل عندك. هتسيبي تحت 3 أعمدة، 1 2 3، وعلى الرابع بتشتغلي غرزة حشو. أنا هشتغل معاكي الغرزة مرة كمان وانتي بتكرريها لحد آخر السطر. بعد غرزة الحشو بتشتغلي 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6. عندنا 6 سلاسل. هنسيب أول واحدة فوق وعلى التانية غرزة حشو. على السلسلة اللي بعدها نص عمود، على اللي بعدها عمود بلفة، يعني بنزود لفة، بنشتغل كده نص عمود وبعدين نزود لفة يبقى عمود، نزود لفة يبقى عمود بلفتين، نزود لفة يبقى عمود ب3 لفات.
تمام. ده كده الشكل عندك. بعد كده بقى بتروحي سايبة تحت 3 أعمدة، 1 2 3، وعلى العمود الرابع بتشتغلي غرزة حشو. ده كده بيبقى شكل السطر الأول من الغرزة. هتكرري كده بنفس الطريقة لحد آخر السطر. بعد ما كررتي ووصلتي لآخر السطر، بعد آخر غرزة هيبقى عندك تحت 3 أعمدة، 1 2 3. بعد ما اشتغلتي العمود ب3 لفات بتقفلي بمنزلقة، تدخلي كده على غرزة الحشو وتسحبي الخيط وتعدي من على اللفة اللي عليه. واحنا كده الغرزة اتكررت معانا 10 مرات. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. تمام. ده كده السطر الأول من الغرزة. السطر التاني من الغرزة بدايته ان انت هتطلعي بمنزلقات لحد ما توصلي لآخر سلسلة بنفس اللون. تمام. هتدخلي كده بمنزلقة على أول سلسلة، منزلقة على السلسلة التانية، ومنزلقة على التالتة، منزلقة على الرابعة، منزلقة على الخامسة. احنا كده طلعنا بنفس اللون عشان لما نيجي نشتغل السطر الأول من الغرزة للمرة التانية يبقى اللون معانا فوق. تمام. بعد كده هتجيبي اللون التاني اللي هو اللون الفاتح وتعملي فيه عقدة البداية. هتدخلي الإبرة كده جوه غرزة الحشو. هتدخلي كده على غرزة الحشو الأولى. احنا هنا اشتغلنا غرزة حشو، سيبنا سلسلة واشتغلنا غرزة حشو. هتدخلي جواها وتسحبي الخيط. تمام. تسحبي عقدة البداية اللي عملتيها وتعديها من على اللفة اللي عليها. كده وصلنا للآخر اهو، واشتغلنا غيرنا اللون واشتغلنا ايه سلسلة. هنشتغل يعني السلسلة. فهتشتغلي بداية السطر سلسلة. تمام. وهتشتغلي غرزة حشو على غرزة الحشو. يبقى احنا كده سحبنا اللون وغيرناه، وبعد كده ارتفعنا سلسلة واشتغلنا غرزة حشو. هيمشي معاكي برضو بنفس الطريقة، بس هنا بقى هتشتغلي على غرزة الحشو وغرزة حشو على نص عمود، نص عمود، على عمود ابو لفة، عمود بلفة، على عمود بلفتين، عمود بلفتين، على عمود ب3 لفات، تحت اهو عمود ب3 لفات. سهلة خالص. تمام. ده كده الشكل عندك. اما الخيط ده هتقفليه بإبرة التقفيل تحت الأعمدة. تمام. انا كده قفلت الخيط وقصيته. اهم حاجة ما تقصيش الخيط اللي هو كان باللون الغامق ده بناخده معانا بعد كده. هتكرري الغرزة. لما بتكرري الغرزة بتدخلي كده تحت اللفتين بتوع غرزة الحشو، تشتغلي غرزة حشو. بعد غرزة الحشو تنزلي كده تشتغلي على نص عمود، نص عمود، تنزلي تشتغلي على العمود بلفة، عمود بلفة، على عمود ابو لفتين، عمود بلفتين، على عمود ابو 3 لفات، عمود ب3 لفات. وبعد كده بقى بنبدأ نكرر ونشتغل غرزة الحشو على أول غرزة حشو فوق. تمام. هتشتغلي غرزة حشو، نص عمود، عمود بلفة، عمود بلفتين، عمود ب3 لفات، وتكرري بقى بنفس الطريقة فوق كده. تدخلي على غرزة الحشو تشتغلي غرزة حشو وتنزلي بنفس الطريقة كده تشتغلي نص عمود، عمود بلفة، عمود بلفتين، عمود ب3 لفات. هتكرري كده لحد آخر السطر. ده كده شكل السطر التاني من الغرزة. وزي ما انت شايفة الغرزة عطتنا شكل جميل بالشكل ده. تمام. انت تحت عرفتي ان آخر السطر الأول من الغرزة بعد ما بتقفلي بمنزلقة على غرزة الحشو بتطلعي بمنزلقات لحد 5 سلسلة، وبعدين بتدخلي جوه غرزة الحشو وتغيري اللون وترتفعي سلسلة وتشتغلي غرزة الحشو على غرزة الحشو. تمام. هنا بقى آخر السطر التاني من الغرزة بتدخلي كده على غرزة الحشو بعد ما اشتغلتي العمود ابو 3 لفات، بتدخلي على غرزة الحشو وتسحبي اللون اللي هو تحت الغامق. تمام. كده غيرنا اللون. بعد ما بتغيري اللون بترتفعي سلسلة وبنبدأ نشتغل نفس السطر الأول للمرة التانية. بترتفعي السلسلة وعلى غرزة الحشو بتشتغلي غرزة حشو. اللي هيختلف معاكي ان احنا هنا هنشتغل تثبيت الغرزة الحشو على غرزة الحشو مش على العمود اللي تحت. تمام. مش زي تحت كان على عمود. هنا بقى لما هتيجي ترتفعي الست سلاسل هتاخدي معاكي اللون الفاتح
تحت الخيط، تمام، عشان برضو ترتفعي فوق وميبقاش عندك بقى الخيط ورا. تمام، هتعملي ايه؟ هتخلي الخيط معاكي كده وتشتغلي اول سلسله من الستة. يعني الخيط معاكي اهو، تشتغلي تاني سلسله من غير ما تاخدي الخيط. بعد كده تعدي من تحت الخيط تشتغلي السلسله رقم 3. السلسله رقم 4 ما بتعديش الخيط، تخلي الخيط كده وتشتغلي السلسله رقم 5، وبعدين بتشتغلي رقم 6 من غير ما تعدي الخيط. فكده الخيط معانا فوق. تمام، بدل بقى ما يبقى معانا هنا ولما تيجي تشتغلي تضطري يبقى عندك فتله كده. كده اشتغلنا بنفس الطريقه اللي شفتيها، تاخدي الخيط معاكي سلسله والسلسله اللي بعدها مش بتاخديه، عشان لو خدتيه في السلسله اللي بعدها مش هيطلع معاكي. بعد كده بقى هتكرري الغرزه اللي هي بقى هتسيبي اول سلسله وتشتغلي على التانية غرزه حشو، وبعد كده بتشتغلي على السلسله اللي بعدها نص عمود، على اللي بعدها عمود بلفه، على اللي بعدها عمود بلفتين، وعلى اخر سلسله عمود ب3 لفات. اخر سلسله تمام بتشتغلي عليها عمود ب3 لفات. هي الغرزه. تمام، يعني انا هشتغلها معاكي مره بس دي وخلاص كده انت بقى عرفتي الطريقه. هنا بقى الفرق، كنت تحت بتثبتيها على العمود وتعدي، هنا اسفل حتى تثبتيها على غرزه الحشو. غرزه الحشو تمام، تشتغلي غرزة حشو على غرزة الحشو، وبعد كده بقى بتشتغلي 1 2 3 4 5 6، وبتكرري بقى بنفس الطريقة اللي اشتغلناها. زي ما انت شايفة الخيط معانا فوق. تمام، لما هتيجي بقى تشتغلي السطر اللي بعده، تمام، بتدخلي على طول وبتشتغلي بنفس اللون بيبقى فوق معاكي. هتكرري بقى السطرين دول لحد ما يبقى عندك الغرزة متكررة 4 مرات. زي ما انت شايفه كده متكرره معانا 4 مرات. احنا عندنا الغرزه عباره عن سطرين، يعني الجزء ده هيبقى عباره عن 8 سطور، فالغرزه متكرره كم مره؟ 4 مرات. 1 2 3 4. هتكرري كده لحد ما توصلي لحد السطر اللي هو تاني سطر من الغرزه، وهنرجع نكمل. انا كده كررت سطور الغرزه 4 مرات. 1 2 3 4. بعد ما بتخلصي وتوصلي لاخر السطر وبتقفلي بمنزلقه، تمام، بتقصي الخيط وتسيبي حته خيط صغيره، وبعد كده بتعملي سلسله وتسحبي الخيط وتنزلي اللفه لتحت كده عشان تبقى في سوا السطر. والخيط ده هناخده بعد كده معانا تحت الاعمده واحنا شغالين. انا هنا قصيت الخيط اللي هو باللون الغامق. تمام، انت ممكن ما تقصوهوش، بس انا بفضل ان انا اقصه وابدا السطر بشكل تاني، على اساس ان احنا هنا لما بنبدا السطر لو في اخت معانا مبتدئه ممكن بدايه السطر ما تبقاش مظبوطه معاها فيبقى باين معانا من الجنب شكله مش حلو قوي. تمام، فاحنا دلوقتي هنعمل ايه؟ هنجيب اللي احنا بقى نص الشغل كده اللي هو قفله السطر هنجيبها في النص بالظبط. تمام، وهنشتغل دلوقتي سطور رايح جاي. السطور دي هتبقى عبارة عن الجنبين بتوع القدم والقدم من تحت. تمام، فاحنا اول حاجة هنركب الخيط في الجزء ده كده. تمام، وهنسيب 3 غرز 1 2 3 ونركب، واخر السطر هيبقى عند غرزة الحشو دي. تمام، فانت دلوقتي هتجيبي الخيط اللي هو اللون الغامق. لو انت بقى عايزة ترتفعي على طول على غرزة الحشو وتشتغلي بنفس اللون، لو تقفيلك مظبوط ممكن تعملي كده. هتعملي عقدة البداية وهتركبيها على غرزة الحشو وترتفعي سلسلتين ودول سلسلتين ارتفاع. بعد كده بتشتغلي عمود على غرزة الحشو، وهنمشي كده على كل غرزة هنشتغل عمود. هنا قابلنا النص عمود هنشتغل عليه عمود، العمود ابو لفة هنشتغل عليه عمود. هتشتغلي كده على العمود ابو لفتين عمود، على عمود ابو 3 لفات عمود، تقابلك بقى غرزة الحشو تشتغلي عليها عمود. تمام، احنا كده واخدين معانا الخيط تحت الشغل عشان نقفله بالمرة. هتشتغلي كده على كل غرزة عمود بلفة لحد ما توصلي للعمود ابو لفتين اللي قبل المنزلقة. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود، وهنا اشتغلنا على العمود هنا ابو 3 لفات، تمام، اشتغلنا عليه عمود، وصلنا للمنزلقة، هنشتغل تحت المنزلقة عمود، وناخد بقى معانا الخيط تحت الشغل وبتشتغلي على غرزة الحشو عمود. واحنا هنا اشتغلنا تحت المنزلقة عشان لو سيبنا الجزء ده هيبقى فيه فراغ، فكده نشتغل تحت المنزلقة. تمام، يبقى الجزء ده كده مليان معانا مفيش فراغات. نرجع بقى نشتغل على كل غرزة
عمود بلفة، سواء النص عمود أو العمود بلفة أو العمود بلفتين، بتشتغلي كده بنفس الطريقة. واخدين الخيط اهو تحت الشغل، هتشتغلي كده، واخر عمود هتشتغليه على غرزة الحشو. تمام، هتسيبي غرزة 2 وعلى غرزة الحشو بتاعت الغرزة رقم 3 بتشتغلي اخر عمود. ده كده الشكل عندك بعد ما اشتغلتي على كل غرزة عمود. اخر عمود اشتغلتيه على غرزة الحشو اللي بتاعت الغرزة رقم 3. يعني احنا كده عندنا غرزة حشو اهي، عندنا الغرزة بتتكرر المرة التانية غرزة حشو، لما بتتكرر المرة التالتة اشتغلنا على غرزة الحشو عمود. الجزء ده هيبقى القدم من قدام. تمام، هتبقى الفتحة بقى اللي بندخل منها رجل، فمش هنشتغل عليها. اما بقى دلوقتي هنشتغل السطور رايح جاي، والسطر هيبقى معاكي بدايته هترتفعي سلسلتين وبتلفي الشغل وتشتغلي على العمود او العمود يقابلك عمود، يبقى ارتفعنا سلسلتين وعلى العمود الاول اشتغلنا عمود. بعد كده هتشتغلي على كل عمود عمود لحد ما توصلي لحد اخر عمود. هتكرري كده على كل عمود بتشتغلي عمود لحد اخر عمود. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود، اخر عمود بنشتغله على اخر عمود. تمام، مش بنشتغل بقى على ارتفاع السلسلتين زي ما انت شايفه كده، ارتفاع السلسلتين متضايقه معايا. بعد كده بتكرري السطر. السطر بيبقى نهايته ان انت بتشتغلي عمود على اخر عمود، مش بنشتغل على ارتفاع السلسلتين. وبدايته بتبقى ارتفاع سلسلتين وبتلفي الشغل، واول عمود بتشتغليه على اول عمود. واحنا هنا عندنا عدد الاعمده ارتفاع سلسلتين زائد 37 عمود بلفه. تمام، هتشتغلي بقى وتكرري في السطور دي. تمام، انا هنا زي ما انت شايفه ده كده وش الشغل. اما هنا بدايه السطر اهو اللي كان فيه المنزلقات، ده كده بقى في النص عندنا، فده الافضل ان احنا نعمل كده. لو انت بقى قصيتي الخيط وزي كده، فبتمسكي الخيط اللي انت قصيتيه، تمام، وبإبرة التقفيل بتقفليه تحت اول سطر كده. تمام، عشان يبقى بنفس اللون بتقفليه تحت نفس اللون، وبعد كده بتقصيه. انا دلوقتي هشتغل 10 سطور رايح جاي، وبعدين اجي اشتغل معاكي 3 سطور هنعمل فيهم تناقص عشان يبقى السليبر من عند كعب الرجل من ورا مفيش فيه بوز كده ويبقى فيه دوران. فانا هشتغل 10 سطور. انت ممكن بقى تشتغلي 10 سطور او 9 او زي ما انت عايزه، المهم ان انت بتبقي سايبه قيمه 3 سطور دول هنيجي نعمل فيهم التناقص. فهو في الغالب المقاس اللي انا شغاله معاكي هيبقى هتشتغلي 10 سطور رايح جاي، وهنيجي نشتغل 3 سطور تناقص. تمام، والخيط ده زي ما قلت لك هتقفليه تحت اول سطر من الاعمده. انا كده كملتهم 10 سطور، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، وبكده فاضل لي قيمه 3 سطور عشان يبقى طول القدم. تمام، فانت هتشتغلي عدد السطور، يعني ممكن يطلع عندك اقل سطر او سطرين، اهم حاجه يبقى باقي عندك قيمه ال3 سطور دول اللي هم هنشتغل فيهم التناقص، ولما نشتغلهم يبقى كده طول القدم مظبوط. ودلوقتي هنبدأ أول سطر هنعمل فيه التناقص. فهنا هترتفعي سلسلتين وتلفي الشغل، وهنشتغل 15 عمود على أول 15 عمود. فبتشتغلي كده على أول عمود عمود، على التاني عمود، على التالت عمود، وهتكملي لحد ما يبقى عندك ارتفاع سلسلتين وبعدهم 15 عمود. كده انا اشتغلت 15 عمود على كل عمود عمود، فبقى عندنا ارتفاع سلسلتين و15 عمود. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. بعد العمود ال15 هتشتغلي على اول عمود يقابلك غرزة حشو، على اللي بعده تاني غرزة حشو، كده على اللي بعده 3 4 5 6. اشتغلنا على ال6 أعمدة 6 غرز حشو، على كل عمود غرزة حشو. هترجعي تاني تشتغلي على كل عمود عمود، واحنا هنا في الآخر بعد ال6 غرز حشو هيبقى عندك 16 عمود. هنا 15 وبعدين 6 غرز وبعدين 16. تمام، فهتشتغلي كده على كل عمود عمود هيبقى عندك 16 عمود. كده أنا اشتغلت 16 عمود على كل عمود عمود. تمام، السطر التاني في التناقص هترتفعي سلسلتين وبتلفي الشغل، وهتشتغلي على كل عمود عمود. عندنا تحت 16 عمود، هتشتغلي على كل عمود منهم عمود، عمود على أول عمود يقابلك اللي هو ده أول عمود اهو. تمام، وعمود على التاني،
وهتكرري كده على كل عمود عمود لحد آخر عمود اللي هو قبل غرزة الحشو، هتشتغلي عليه عمود. أنا كده اشتغلت على كل عمود عمود لحد العمود اللي قبل غرزة الحشو. تحت عندنا 6 غرز حشو. على أول غرزة حشو هتدخلي كده تشتغلي، تسحبي اللفة، يعني هنشتغل يعتبر غرزة حشو بس هنسيب اللفة على الإبرة. على التانية هتسحبي اللفة برضو، وبعدين هيبقى عندك 3 لفات بتاخديهم ال3 مع بعض. كده اختصرنا غرزتين حشو، بقى عندنا غرزة حشو واحدة بس. على الاتنين اللي بعدهم اللي هي التالتة والرابعة هتشتغلي بنفس الطريقة، تسحبي اللفة وتسيبيها على الإبرة. على غرزة الحشو اللي بعدها تسحبي اللفة وتسيبيها على الإبرة وتاخدي ال3 لفات مع بعض. كده اختصرنا الاتنين اللي هي التالتة والرابعة. هنختصر ال5 وال6 بنفس الطريقة. فكده بقى عندنا رؤوس ل3 غرز حشو بس. بعد كده بتشتغلي على كل عمود عمود لحد ما توصلي لحد آخر السطر. تمام، وده كده السطر التاني في التناقص. زي ما انت شايفه كده هيدينا دوران عند الكعب الرجل من ورا. فانت دلوقتي هتشتغلي على كل عمود عمود وترتفعي سلسلتين وتشتغلي على كل عمود عمود لحد ما توصلي لاخر عمود قبل غرزه الحشو. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود واخر عمود اشتغلتي على العمود اللي قبل غرزه الحشو. احنا هنا عندنا رؤوس ل3 غرز حشو هنختصرهم مع بعض. فهتدخلي على اول غرزه تسحبي اللفه وتسيبيها على الابره، على التانية تسحبي اللفة وتسيبيها على الإبرة، وعلى التالتة تسحبي اللفة وتسيبيها على الإبرة. عندك 4 لفات، هتاخدي لفة على الإبرة كده وتسحبي الخيط وتعديه من على ال4 لفات. كده اختصرنا ال3 غرز لغرزة واحدة بس. هنرجع تاني نشتغل على كل عمود بلفة، عمود بلفة، وتضيقي ايدك وانتي بتشتغلي أول عمود كده عشان ميبقاش هنا في فراغ. هتشتغلي على كل عمود عمود لحد ما توصلي لآخر عمود. زي ما انت شايفه عمل عندنا الدوران ده. تمام، هتشتغلي كده لحد ما توصلي لاخر عمود. ده كده الشكل عندك بعد ما اشتغلنا ال3 سطور التناقص. تمام، دلوقتي هنقفل السليبر من الظهر. تمام، فانت هنا هتخلي الشغل بنفس الطريقه، وش الشغل ليكي كده، وهتسحب تتني الجنبين على بعض كده بالشكل ده. تمام، زي ما انت شايفه كده، عشان لما نقفل التقفيل نيجي نعدل الشغل بقى التقفيل يبقى من جوه. هتشتغلي بنفس الطريقه كده. تمام، هتدخلي الإبرة على أول عمود وتسحبي اللفة وتعديها من على اللفة اللي على الإبرة. تمام، وبعد كده بقى بتقفلي عليها وتلفي الشغل. وهنا هنقفل بغرز الحشو. عايزة تقفلي بمنزلقات قفلي بمنزلقات، بس زي ما انت شايفة ده كده الشكل عندك. تمام، هتقفلي بالطريقة دي. هتدخلي على أول عمود وأول عمود في الناحية التانية اللي هو كان آخر عمود معانا، تنزلي تحته كده وتسحبي الخيط. تمام، وتاخدي اللفتين مع بعض كده قفلنا بغرزة حشو. على العمود التاني تدخلي كده بالإبرة وعلى العمود اللي قصاده بالظبط، يعني التاني في الجنب التاني. تمام، تسحبي اللفة وتقفلي عليهم بغرزة حشو وتقفلي بنفس الطريقة لحد آخر عمودين. بتدخلي على العمود وبتدخلي بالإبرة على العمود اللي قصاده بالظبط، تسحبي الخيط وتشتغلي غرزة حشو. هتقفلي كده لحد الآخر وهنيجي نكمل مع بعض. بعد ما قفلتي بالطريقة دي بغرز الحشو، آخر حاجة هتشتغلي منزلقة. هتسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي على الإبرة. تمام، بعد كده بتاخدي لفة على الإبرة، يعني بتشتغلي سلسلة اللي هي سلسلة النهاية وتسحبي الخيط وبتقصي. بعد ما قصيتي الخيط بتثبتي اللفة كده. تمام، وبإبرة التقفيل بتنزلي تحت غرز الحشو وتقفليه كويس. بعد كده بقى بتعدلي الشغل زي ما انت شايفة. هنا عندنا دوران اهو، ده مش بيخلي فيه بوز للسليبر. ده كده الشكل عندك. دلوقتي هنشتغل سطرين بغرز الحشو في الداير. احنا هنشتغل سطرين بغرز الحشو، والسطرين دول هنشتغلهم باللون اللي اشتغلنا بيه السطر التاني من الغرز اللي هو اللون الفاتح. تمام، انت هتجيبي اللون كده وتعملي فيه عقدة البداية وهنركبه فين. احنا عندنا هنا ارتفاع السطور. تمام، مرة بيبقى عندك عمود ومرة بيبقى ارتفاع سلسلتين. فانت هنا هتسيبي كده قفلة السطر وتدخلي تحت العمود. تمام، تسحبي عقدة البداية وتقفلي عليها كده. بعد كده بتدخلي تاني وتشتغلي غرزة حشو، غرزة حشو واحدة. يبقى على أول ارتفاع اشتغلنا غرزة حشو واحدة. على الارتفاع اللي بعده تنزلي تحته كده اللي هو هيبقى سلسلتين. تمام، أو لو ممكن يبقى عمود لو انت شغالة عدد سطور غير.
المهم ان انت بتدخلي تحت الارتفاع. هنا هنشتغل غرزتين حشو، 1 2، واخدين معانا الخيط تحت الشغل زي ما انت شايفه كده. تحت الارتفاع بتاع السطر اللي تحته تشتغلي غرزتين حشو، 1 2. يبقى احنا على اول ارتفاع بس اللي اشتغلنا غرزة حشو واحدة، اما بعد كده هنشتغل غرزتين حشو. هتشتغلي كده غرزتين حشو على الارتفاع اللي بعده، غرزتين حشو، وهتكرري كده تمام. على كل ارتفاع من دول بتشتغلي غرزتين حشو، غرزتين حشو، غرزتين حشو، وهكذا. لما بتوصلي بقى للجزء ده اللي هو هنا هيبقى عندك 14 غرزة، تمام. هيبقى عندك كده الجزء ده فيه 14 غرزة، فهتشتغلي هنا غرزتين حشو وتروحي على النص عمود. تبدأي من على النص عمود تشتغلي غرزة حشو، غرزة حشو، غرزة حشو، لحد ما توصلي لحد العمود ابو لفتين. بتشتغلي عليه اللي هو العمود ابو 3 لفات ده، تمام. بتشتغلي عليه غرزة حشو وبعدين تلفي وتشتغلي تحت كل ارتفاع غرزتين حشو، واخر ارتفاع تمام انا هاجي اشتغل معاكي. انا كده اشتغلت على اول ارتفاع للسطر غرزة حشو، وبعد كده اشتغلت تحت كل ارتفاع غرزتين حشو. وصلت هنا لعند النص عمود، كانت بداية اول حاجة اللي هو اول غرزة حشو. اشتغلت على كل غرزة حشو لحد العمود اللي ب3 لفات، اشتغلت عليه غرزة حشو، وبعد كده تحت كل ارتفاع سطر غرزتين حشو. كده وصلنا لاخر ارتفاع. اخر ارتفاع هنشتغل عليه زي اول ارتفاع كده، هنشتغل عليه غرزة حشو واحدة بس، تمام. وتقفلي بمنزلقة، تدخلي كده على غرزة الحشو وتقفلي عليها بمنزلقة. احنا ليه اشتغلنا هنا غرزة حشو واحدة بس وهنا غرزة حشو واحدة بس؟ عشان عدد الغرز يبقى يقبل الاسم على 4، عشان لما هنيجي نشتغل غرزة العمود الامامي والعمود الخلفي لازم يبقى العدد يقبل الاسم على 4، فبالطريقة دي كده هيقبل الاسم على 4. بعد كده هنشتغل تاني سطر في غرز الحشو، فهترتفعي سلسلة واحدة بس، وهتشتغلي على كل غرزة حشو غرزة حشو، على كل غرزة حشو غرزة حشو. هتلفي كده في الداير على كل غرزة حشو بتشتغلي غرزة حشو. بعد ما اشتغلتي على كل غرزة حشو غرزة حشو، احنا كده عندنا 64 غرزة حشو. لو انت مقللة سطر هيقلوا معاكي عدد الغرز 4، تمام. وصلنا كده لاخر السطر، فهنغير اللون عشان هنشتغل السطور اللي جايه باللون الغامق، تمام. هتدخلي الابره كده على غرزه الحشو وتعملي عقده البدايه في اللون اللي هو الغامق، وتعديها كده من على اللفه اللي عليها. هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، تمام. والخيط ده هنسحبه كده ونظبطه، تمام. ونقص بقى الجزء ده كده، نسيب حته صغيره كده عشان نقفل بيها. بعد ما قصيتي الخيط بتربطيه في بعضه، اللونين اللي احنا لسه مبدلينه الغامق في الفاتح كده تربطيه في بعضه ربطه واحده، تمام. وبعد كده بقى بتقفلي اللون الفاتح تحت اللون الفاتح، ولما بنشتغل السطر اللي جاي بتقفلي اللون الغامق تحت اللون الغامق. وممكن برضو اللون الغامق ده تاخديه معاكي تحت الشغل وانتي بتشتغلي الاعمده، تمام. فاحنا دلوقتي ارتفعنا 3 سلاسل باعتبارهم عمود اشتغلناه على اول غرزه حشو. هتروحي على تاني غرزة حشو، نسيب كده اللي ارتفعنا فوقها وتروحي على اللي بعدها تشتغلي عمود، على غرزة الحشو اللي بعدها عمود، على غرزة الحشو اللي بعدها عمود، وبتكرري كده على كل غرزة حشو بتشتغلي عمود بلف، تمام. لحد ما توصلي لاخر غرزة حشو بتشتغلي عليها عمود بلف. بعد ما اشتغلتي السطر كله على كل غرزة حشو عمود بلفة، اخر السطر هتقفلي على تالت سلسلة، تسيبي سلسلة 2، وعلى تالت سلسلة سلسلة ارتفاع اللي بنعتبرهم عمود بتقفلي بمنزلقة. احنا دلوقتي هنشتغل سطور بغرزة العمود الامامي والعمود الخلفي عشان تخلي الرقبة كده تتضم معانا، تمام. ويبقى وانت بتلبسيه يبقى عامل زي ما يكون في استك كده. دلوقتي هنشتغل على ال3 سلاسل اللي بنعتبرهم عمود، هنشتغل عليهم عمود امامي. فالعمود الامامي لما بيبقى في اول السطر بتدخلي بالابره كده في ظهر السلاسل وتسحبي الخيط، بيبقى عندك لفتين، هتقفلي اللفتين مع بعض كده. اشتغلنا غرزة حشو امامية، هتشتغلي بعدها سلسلتين كده، يعتبر اشتغلنا عمود امامي زي ما انت شايفه كده باين معانا عمود امامي. العمود اللي بعده بتشتغلي عليه عمود امامي، تدخلي كده في ظهر العمود وتسحبي الخيط وتاخدي اللفتين
لفتين زي العمود ابو لفة العادي، بس دخلة الابرة بتختلف. كده اشتغلنا عمودين، 2 عمود امامي. هنشتغل بعدهم 2 عمود خلفي. فهتاخدي لفة على الابرة وتدخلي كده في ظهر الشغل، وتعدي الابرة من قدام العمود وتسحبي اللفة. بعد كده بتاخدي لفتين لفتين. العمود هنا بيبقى بارز من الظهر فبيبقى اسمه عمود خلفي. بعد كده هتروحي على العمود اللي بعده اللي هو تاني عمود، هتشتغلي عليه تاني عمود خلفي. فهي الغرزة هتبقى معاكي ماشية بالشكل ده، 2 عمود امامي و2 عمود خلفي. عشان كده احنا كنا عايزين الغرز تقبل عددها يقبل الاسم على 4 عشان تطلع معاكي مظبوط، وفي الاخر يبقى عندك 2 عمود خلفي. هتكرري كده بنفس الطريقة، 2 عمود امامي على كل عمود عمود، واللي بعدهم 2 عمود خلفي على كل عمود عمود. الغرزة دي بتدي مطاطون على الرقبة، فبيبقى في اللبس كده ماسك على الرقبة. تمام. هتكرري بقى كده بنفس الطريقة، 2 عمود امامي واللي بعدهم 2 عمود خلفي لحد اخر السطر. ده كده شكل الغرزة بعد ما اشتغلنا السطر كله، 2 عمود امامي واللي بعدهم 2 عمود خلفي. اخر السطر هيبقى عندك 2 عمود خلفي، واحنا كنا شغالين في الاول 2 عمود امامي، فكده الشغل معاكي مظبوط. دايما اخر كل سطر بتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة. احنا هنا اشتغلنا حشو امامية وبعدين سلسلتين، هتدخلي على السلسلة التانية اللي هي السلسلة اللي فوق وتقفلي بمنزلقة، تسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي عليها. تمام. ده كده انا هشتغل معاكي بداية السطر، وانتي لما بتيجي تقفلي السطر بتقفليه بنفس الطريقة، على تاني سلسلة بتقفليه بمنزلقة. السطر ده بيتكرر معانا هو بتكرري فيه لحد ما توصلي لطول الرقبة اللي انت عايزاه. بنشتغل على 2 عمود امامي على كل عمود عمود امامي. فالعمود الامامي في اول السطر بتدخلي كده في ظهره، يعتبر ده كده عندنا عمود، تدخلي في ظهره كده وتسحبي الخيط وتشتغلي غرزة حشو، ودي كده غرزة حشو امامية. بعدها سلسلتين، فكده يعتبر اشتغلنا على العمود الامامي الاول عمود امامي، على العمود التاني اللي هو الامامي بتشتغلي عمود امامي، فبيبقوا 2 امامي فوق بعض كده. عندنا 2 خلفي، بتشتغلي على كل عمود منهم عمود خلفي، على العمود الخلفي عمود خلفي، وعلى العمود الخلفي اللي بعده عمود خلفي. فكده بقى عندنا 2 امامي 2 خلفي. بتكرري كده على 2 الامامي بتشتغلي على كل عمود امامي عمود امامي، على 2 الخلفي بتشتغلي على كل عمود خلفي عمود خلفي. تمام. هتكرري كده بنفس الطريقة، ولما توصلي لآخر السطر بتقفلي على تاني سلسلة وبتكرري بقى السطر ده. تمام. عايزة تكرري السطور اللي هي عبارة عن عمود أمامي 2 عمود أمامي و2 عمود خلفي 3 مرات 4 مرات، ممكن تكرريهم 5 مرات. أهم حاجة تاخدي بالك إن انت كل ما بتزودي في السطور الرقبة بتضيق معاكي، فأنا هكررهم 4 مرات. تمام. هكررهم 4 مرات، انت ممكن تكرريهم 4 أو 5 زي ما تحبي. هكررهم وده اوريكي الشكل هيبقى ايه. انا كده كررت السطر 4 مرات. في الاول اشتغلنا السطر اللي هو عبارة عن اعمدة، بعد كده اشتغلت 1 2 3 4 4 سطور من غرزة 2 عمود امامي و2 عمود خلفي. زي ما انت شايفة الرقبة ضاقت معانا. انت ممكن تشتغلي سطر كمان يبقى عندك 5 سطور من الغرزة، لو زودتي عن كده زي ما بقولك هتضيق معاكي وهتبقى صعبة في اللبس. كده وصلنا للآخر واشتغلنا 2 عمود خلفي. بعد العمود الخلفي التاني بتسحبي الخيط كده وبتكوني قصاه وسايبة حتة خيط عشان تقفلي بيها. هتسحبي الخيط وتركبيه في إبرة التقفيل. بعد ما ركبتي الخيط في إبرة التقفيل بتسيبي أول عمود أمامي وتدخلي كده تحت اللفتين بتوع تاني عمود أمامي معاكي. تمام. تسحبي الخيط وتدخليه كده. احنا عندنا آخر عمود ليه طرفين من فوق، هتدخلي ما بين الطرفين، تعدي بالشكل ده كده. تمام. وتسحبي الخيط وتظبطي الشغل كده بحيث ان السطر كده يبقى كله شبه بعض من فوق كده. ظبطنا تمام زي ما انت شايفه كده. بعد كده بتنزلي كده في ظهر الشغل وبإبرة التقفيل زي ما انت شايفه كده، بنعدي من تحت الأعمدة. تمام. هتعدي كده من تحت الأعمدة اللي هي الأعمدة الأمامية، وبعد كده بتقصي الخيط.
ده كده الشكل عندك، وكده خلاص معانا السليبر خلاص. وده كده بيبقى شكله في اللبس زي ما انت شايفة، وده شكله من تحت. انا كده خلصت معاكي فيديو السليبر، اتمنى الشرح يكون كان واضح ليكي، وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد. ولحد ما نتقابل اسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.